ليك في الكورة او مالكش، الاهلي والزمالك. علشان تعرف اصل الخناقة تابع معايا. الاهلي والزمالك مش مجرد فرقتين في مصر بيتنافسوا على البطولة، الديربي الأعرق في الشرق الأوسط أكبر من إنه يكون مجرد مباراة، بس كل شيء بيقوم على المباراة دي. مزاج المواطن المصري المحب للأهلي أو للزمالك بيتحدد على الماتش ده، بيتفاخر بانتصاره الأيام، يصنع يومه، يحفل على صاحبه، صفحات التواصل الاجتماعي بتولع كوميكسات وهزار على الخسران ومجد وفرحة للكسبان. صحيفة الجارديان البريطانية لاحظت التنافس الرهيب بين الفرقتين، وإن مصر والعالم العربي بيبقوا مقسومين نصين ما بين الأهلي والزمالك في يوم ماتشاتهم، فعملت مقالة كبيرة عن الموضوع ده. بس كان عنوان المقالة غريب جدا، كان العنوان صراع الهروب من الواقع، وقالت ان الكورة عند الشعب المصري حياة زيها زي المخدرات بالظبط اللي بتصبر المصريين على مشاكلهم وهمومهم، وقالت ان الاهلي والزمالك ديربي ما يقلش ابدا عن الريال وبرشلونة في اسبانيا. العالم كله بيستنى ماتشاتهم مع بعض وكأنه عيد. الحياة بتتوقف في مصر ساعة ماتشات الفرقتين. كرة القدم في العالم العربي بدأت بتأسيس الناديين دول. الأهلي اتأسس سنة 1907 وكان للمصريين فقط، وفي 1911 اتأسس نادي الزمالك تحت شعار الزمالك للجميع، وطبعا ده سمح ان يبقى فيه جنسيات تانية فيه، وعلشان كده اتعرف بانه نادي الأثرياء، والنادي الأهلي اتعرف بانه نادي الشعب، وبالتالي أصبحت ماتشاتهم عبارة عن منافسة سخنة بين الشعب بكل طبقاته مع طبقة الأغنياء والأمراء والأجانب. بس الصراع بقى ما بين الأهلي والزمالك بدأ ازاي؟ الكابتن حسين حجازي، وده كان لعيب كوره فز ما عرفتهوش مصر قبل كده، علشان كده الانجليز اول ما لمحوه وعرفوا قد ايه هو عنده موهبه خارقه سفروه على انجلترا على طول كاول عربي وافريقي يحترف في انجلترا، ولعب هناك في انديه كبيره جدا، كان اشهرها نادي فولهام الانجليزي في التوقيت ده. لكن كانت الطمه الكبرى لما قرر اللاعب الفز الملقب بأبو الكرة المصرية حسين حجازي العودة لمصر مرة أخرى سنة 1914. وطبعا الأهلي والزمالك كانوا هما الاتنين طمعانين فيه، وكل واحد في الناديين كان عايز حسين حجازي لنفسه، لكن حسين حجازي قرر انه يلعب بنادي السكه الحديد الاقدم تاسيسا، وعلشان ما يخلقش مشكله بين الفرقتين لعب حجازي مع السكه الحديد موسم واحد، وقال لهم هفكر واشوف هروح عند مين فيكم. وفي التوقيت نفسه قرر حسين حجازي انه يعمل فرقه خاصه بيه هو وتحمل اسمه، وفعلا جمع امهر لعيبه كوره في مصر نقاهم بنفسه وسمى الفرقه حجازي 11، حجازي 11 يعني. وفي التوقيت نفسه كان في بعثه جايه لمصر من انجلترا علشان يعلموا الشباب المصري حب كره القدم الانجليزي اخترعوها، وكانت البعثه دي بقياده واحد اسمه ستانلي، وطبعا ستانلي دون كان عارف حجازي كويس جدا لان حجازي نفسه كان مشهور جدا في انجلترا. واول ما جه مصر اتقابل مع حجازي وعرض على حجازي وفرقته ماتش ودي، وخلوا الفرقه اللي هتكسب ما بين الفرقتين تاخد 10 جنيه مصري، ماتش برهان يعني. وستانلي جمع فرقته اللي كانت كلها حريفه وجايين من انجلترا معاه وسماهم ستانلي تيم، واتجمعت مصر واتلعب الماتش وفاز حجازي 11 على ستانلي تيم، وستانلي كان بيتنطط وعايز يلعب مع حجازي تاني، وحجازي طبعا خلاص رفض، وفضل ستانلي يعلي في المقابل المادي، يعلي لغايه لما وصله ل 180 جنيه مصري. وطبعا حجازي بعد المبلغ الكبير دون قرر انه يلعب الماتش واللي يحصل يحصل، وتتجمع مصر كلها بكل طبقاتها علشان تشوف الماتش العصيب ما بين فرقة حجازي 11 اللي بتمثل مصر طبعا وستانلي تيم اللي بتمثل انجلترا، ويفوز حجازي وفرقته تاني، ويقدم حجازي طلب رسمي بان فرقته دي تبقى من فرق الدوري المصري، لكن طبعا ستانلي كان مش طايقه واستغل نفوذه وخلاهم يرفضوا فريق حجازي انه يتقيد في الدوري المصري. طبعا الاهلي والزمالك كانوا في التوقيت ده بيراقبوا المشهد من بعيد، وبمجرد ما تترفض فرقة حجازي رسميا يدخل الاهلي بقوة ويضم حجازي لصفوفه ويقول لو عرفت اجيب حجازي اكيد فرقته كلها
هتيجي وراه ده الكابتن بتاعهم. وفي نفس الوقت يفكر الزمالك في ضم بقيه الفرقه بتاعت حجازي، ويقول لو ضميت بقيه فرقته اكيد الكابتن بتاعهم هيجي ويلعب عندي، ويضم بقيه الفرقه بتاعت حجازي وتتقلب الدنيا في مصر. كابتن حسين حجازي بقى في النادي الاهلي وفرقته كلها بقت في نادي الزمالك، وزادت شعبيه الناديين بصوره مرعبه. الجمهور بتاع الناديين كان بيشوف مين فيهم اللي هيكسب، حجازي اللي مع الاهلي ولا فرقته اللي مع المختلط الاسم القديم للنادي الزمالك. وطبعا فعلا حجازي كان لاعب فذ جدا، والاهلي كان بيكسب، ويلعب حجازي موسمين مع الفريق الاحمر، لكن المختلط ما سابوش للاهلي، لا قرروا ان هم ياخدوه وما يهنوش الاهلي عليه، واقنعوه انه يلعب للزمالك علشان يبقى مع فرقته. وهنا بدات المنافسه بين الناديين، والخصومه بدات تظهر ما بينهم، بس الخصومه الحميده بعد ما رحل نجم القلعه الحمراء حسين حجازي الى الغريم التقليدي الزمالك. فضل حجازي في صفوف الفريق الابيض 5 سنين، بس برضو الاهلاويه هم كمان ما كانوش ساكتين وما يقسوش وما سابوش حجازي للزمالك ورجعوه للاهلي تاني. بصراحه الفرقه اللي كان بيلعب فيها حسين حجازي كانت لازم تكون هي الكسبانه، ويرجع حجازي تاني للقلعه الحمراء. ولعب موسم واحد فقط، بس خلال الموسم ده تراجعت نتائج الزمالك بصوره مرعبه، لدرجه ان فريق الزمالك كان هيهبط للدرجه الثانيه. فعلى طول وبعد انتهاء الموسم بمعجزه راحوا للمنقذ حسين حجازي واقنعوه ان الفرقه كانت هتهبط السنه دي، وزقوا عليه اصدقائه المقربين من فرقته الاصليه اللي كان مجمعهم على ايده. وفعلا يحن حسين حجازي ويرجع للزمالك تاني، وفضل معاهم لحد لما اعتزل بالقميص الابيض سنه 31. لكن خلاص كان الشد والجذب ما بين الفرقتين كانت ولد وكبر، ونص مصر كانت مع الاحمر اللي كانوا متعاطفين معاه وبيحبوه، وخصوصا من بعد ما حجازي مشي ويقولوا ان شاء الله هناخد الدوري ونكسب، وعاوزينه يكسب الغريم التقليدي اللي بقى معاه حسين حجازي وفرقته. والنص التاني بقى اللي كان ابيض كانوا بيشجعوا فرقتهم باستماته، وعايزين يثبتوا ان هم فرقه تستحق الفوز هم كمان، وخصوصا بعد الهزايم اللي لقوها من بعد ما حسين حجازي كان مشي من عندهم. ده طبعا غير شويه من بعض الجمهور كان مع الشواكيش اللي هم الترسانه، وحبه كانوا بيشجعوا السكه الحديد، لكن معظم مصر كانت اهلي وزمالك. وموضوع اعتزال حجازي يا دوبك ما كانش لسه بدأ يبرد، وبدأ لعيب جديد رباه الاهلي طول سنوات حجازي اللي كانت مع الزمالك، وهو اللاعب الفذ عبد الكريم صقر. وده كان اسطوره جديده وكبيره في الكوره المصريه، وبرز نجمه بوضوح وخصوصا بعد اعتزال حجازي. وحسين حجازي نفسه قال ان عبد الكريم صقر خليفتي في الملاعب لغايه لما تيجي سنه 36، وكان الزمالك فعلا بدا يحس بخطوره صقر، علشان كده الزمالك فوضه رسميا، وعبد الكريم صقر وافق على الانتقال للقلعه البيضاء، ويتنقل عبد الكريم صقر اللي لعب للنادي الاهلي 4 سنين كاملين للزمالك. وطبعا ده خرب الدنيا ما بين الفرقتين واشعل فتيل الصراع ما بين الناديين، وفضل الصراع ما بين الفرقتين يزيد ويزيد، لكن على طول كان صراع حميم جوه الملعب، وخصوصا ان مصر كان طول عمرها بتمر باوقات عصيبه، وخصوصا اوقات الحروب. الصهاينه كانوا بيقولوا المصريين بيفطروا فول ويتغدوا كوره ويتعشوا ام كلثوم، والناديين بالرغم من صراعاتهم اللي ما بتخلصش كل سنه من ايام حسين حجازي لحد النهارده، الا انهم في الاول وفي الاخر مصريين مهما كان صراعهم جوه الملعب، لكن منتخب واحد بيجمعهم، واوضه واحده في المعسكرات بيباتوا فيها مع بعض. كل الصراعات والتنافس اللي ما بين الناديين وشراسه المنافسه ما بينهم كانت جانب، لكن كان في جانب تاني خفي محدش للاسف بيسلط عليه الضوء ابدا، وهو الجانب الانساني. الجانب ده مش متعلق بالعلاقات الحلوه اللي كانت فعلا ما بين اللاعبين على مدار تاريخ التنافس ما بينهم، ولا حتى على التلاحم الشديد اللي كان وقت اللعب بقميص منتخب مصر، لكن الجانب ده تخطى الامر لتعرض الفريقين وتحديدا جمهورهم لمعاناة واحدة وشعورهم بألم واحد، وما اختلفتش أبدا الدموع اللي سالت يوم 1 فبراير 2012 عن دموع يوم 8 لنفس الشهر سنة 2015. فكانت دموع واحدة صادقة ما تلونتش أبدا ما بين الأبيض والأحمر، وما عرفتش الدموع دي كلمة أهلاوي أو زملكاوي، لكن عرفت كلمة واحدة، كلمة شهيد. الدقيقة 20 والدقيقة 74 اللي بتشهد فعلا رمز من رموز الوفاء لكرة القدم المصرية. كلنا بنشوف الموبايلات في الدقيقتين دول وأنوارهم اللي بتضوي في العيون خلال كل ماتشات الأهلي والزمالك جوه وبره مصر. دي الطريقة اللي وجدها الجمهور المصري علشان يعبر عن حزنه الدايم عن ضحاياه من الجنبين، اللحظة اللي بيأكد فيها جمهور الفريقين ان كل الشهداء في القلب والعقل على طول ومحدش هينساهم ابدا. وده اللي بيأكد المشاعر الإنسانية الكبيرة ما بين الناديين الأعظم في مصر والوطن العربي
وافريقيا كلها. محدش هيعرف يفرق الشعب ده. في ناس من مصلحتهم ان هم يعملوا فتنه ما بيننا. حاولوا قبل كده ان هم يعملوا فتنه طائفيه، لقوا ان المسيحي في مصر ايده في ايد المسلم، ولقوا ان مصر فيها مسيحيين بيصلوا على النبي ومسلمين بيولعوا الشموع في الكنايس. فللاسف بيحاولوا دلوقتي ان هم يدخلوا على الكوره وبيزرعوا بذره الفتنه تحت باب احنا بنهرج، وللاسف في ناس ضعاف العقول منساقه وراهم. وللاسف برضه في بعض الناس اللي مسمين نفسهم اعلاميين بينموا التعصب عند الجمهورين من غير ما يحسوا باي حاجه. مهما حاول اعدائنا خلق روح الكراهيه في قلوبنا وزرع الفتنه، فكلنا عارفين ومتاكدين هم عايزين ايه. وعمر البلد دي ما هتفترق ابدا. البلد دي هتفضل ايد واحده، مصر باقيه وهتفضل باقيه باذن الله تعالى. اما بقى اللي بيخططوا فعمرهم ما هيبقى كلامهم ومخططاتهم افضل من كلام سيدنا رسول الله اللي قال عننا في رباط الى يوم الدين. الشعب ده مفيش حاجة بتهون حياته غير الكورة. جايز ما بناخدش منها أي حاجة وما بنكسبش من وراها حاجة، إنما بننفخ فيها همومنا. أوقات كتير بتكون مصدر الفرحة الوحيدة لينا، وأوقات أكتر بتجمعنا كلنا تحت اسم مصر. الأهلي والزمالك بكل تنافساتهم في الأول وفي الآخر هم مصر، وكل لعيب اتشرف بلبس قميصهم بيبقى حكاية، ومفيش حكاية ما كانش ليها أصل.